مهند، تخلي له سين، تضيف لاسمك حرف سين، شو يصير؟ ايه. شو يصير؟ مهند. شو يصير؟ مهند. لا، مو مهندس، يصير شيش كباب. آه. زين، شو رايح تجيب؟ آه. نعم، سؤال حجي. آه. لك هاي شنو حرف السين يابا؟ يابا، مهند، هو اسمه مهند، قلت له خلي اسمك سين، هو امية ما مخلص طبعا، شو يصير؟ يقول لي مهندس، قلت له لا، شيش كباب. حجي، عندي سؤال. صداع، هني برنامج صداع. لك شنو هذول؟